أهلا ومرحبا يا أصدقاء، بتمنى إنكم بخير وأنتم عم تشوفوا فيديو اليوم، وإذا ما كنتوا بخير لا تقلقوا، في القادم أجمل. إذا كنتوا بتتابعوني لأول مرة فأهلا فيكم بعالمي. أنا سنة وهذه قناتي قناة لايتسترايك. بهالعالم رح أقدم لكم محتوى عن اللغات والجورنال، مراجعات للكتب وغيره كتير. بفيديو اليوم رح أخدكم بجولة بالجورنال القراءة الخاص فيني، ورح أعرفكم على بعض الكتب اللي قرأتها ورح أراجعها معاكم على السريع. شو مستنيين؟ يلا نبلش. أول صفحة عنا هي صفحة الغلاف. طبعا هذا الجورنال بدأته من تقريبا بداية السنة الميلادية، يعتبر بدأته تقريبا في شهر فبراير، فحبيت إني أخلي بداية لسنة جديدة، فحطيت 2021 بالأرقام بالشكل اللي انتوا شايفينه، ورسمت شوية الكتب وزينت الصفحة وكتب reading journal واللي هو جورنال القراءة. تاني صفحة عنا هي صفحة الاقتباس. طبعا هذا الاقتباس من كتابتي أنا، واللي بيقول reading is a huge window that opens for us a different worlds in each book we read، واللي هو القراءة هي نافذة كبيرة تفتح لنا عوالم مختلفة في كل كتاب نقرأه. وزينت الصفحة بكتاب طالع منه قلوب وبالطريقة اللي انتو شايفينها. الصفحة اللي بعدها هي صفحة الأهداف. طبعا هاي الصفحة حبيت يكون تصميمها شوي مختلف وغير، فاخترت إنها تكون عبارة عن قوس وسهم، مثل لعبة القوس والسهم، باستخدام لعبة القوس والسهم واللي بتعبر عن وصول الأهداف. وطبعا رسمت السهم وانطلاقته وكتبت الهدف واللي يعتبر كأنه سهم، حطيت الهدف في الأخير وكتبت أهداف. الصفحة اللي بعدها هي صفحة بوكس لايبراري، واللي هي المكتبة تبعتي. طبعا خليت تصميمها جدا رائع، هذه من التصاميم اللي جدا قريبة من قلبي. عملتها مثل أرفف المكتبة ورسمت كتب بطريقة عشوائية منظمة مثل ما انتم شايفين. وحطيت المفتاح للمتتبع، كل لون بيعبر عن شيء. اللون البرتقالي بيعبر عن كتاب ورقي، اللون الأزرق بيعبر عن كتاب إلكتروني، واللون الزهري بيعبر عن كتاب صوتي. كل ما بخلص من كتاب، من قراءة كتاب أيا كان نوعه، بيجي وبلون بهالصفحة حسب نوع الكتاب اللي قرأته. طبعا لا يغيركم اللون الكتابين الملونين على هاي الصفحة. أنا قرأت أكثر من هيك لكن ما استخدمت هذا الجورنال من زمان. الصفحة اللي بعدها هي صفحة كتب مقترحة، بحيث إنه إذا حدا اقترح علي إني أقرأ كتاب، أو لقيت مثلا أنا بتصفح إنستغرام أي مكان في النت لقيت كتاب عجبني أو أثار فضولي، بكتب اسمه بهي الصفحة. وإذا عندكم أي كتب بتحبوا تقترحوها علي اكتبوا لي تحت بالتعليقات لأضيفها على صفحتي. الصفحة هاي هي أفضل الكتب في 2021. طبعا عملتها مثل نظام أو تصميم الملاحظات. كل ملاحظة أو كل ورقة أو كل نوتة بتعبر عن شهر، وكتبت اسم الشهر تحتها، بحيث إنه هاي الصفحة اكتب أفضل كتاب قرأته في الشهر. مثلا عنا شهر فبراير، أفضل كتاب قرأته هو لأنك، وهكذا. والصفحة اللي بعدها هي نفس الصفحة اللي قبلها. الصفحة هاي عنا هي year in pixels، واللي بتعني سنة في مربعات صغيرة. البكسلز هي المربعات الصغيرة. مثل ما انتم شايفين مثل الجدول عبيته، حطيت اسم رموز الأشهر وأيام من 1 ل31 على جنب في المفتاح تبع هاي الصفحة، واللي مثل ما انتم شايفين انها ملونة. كل لون بيعبر عن عدد صفحات معينة، فكل يوم انت بتقرأ فيه بتجي لهاي الصفحة نهاية اليوم وبتلون عدد حسب عدد الصفحات اللي قرأتها في هداك اليوم.
وهكذا. وكتبت بنفس الصفحة عبارة تحفيزية أو مشجعة، أو اللي هي We read to know we are not alone. نحن نقرأ لأننا نعرف أننا لسنا وحدنا. الصفحة اللي بعدها هي صفحة Goodreads Challenge. Goodreads هو موقع مختص للقراءة والقراء بشكل عام، بيعمل تحديات. كنت حابة إني أتحدى نفسي، ولكن مع الأسف إلى الآن ما عملت أي شيء فيه، لأنه لهلا ما فهمت هذا الموقع كتير كويس، لكن راح أحاول قريبا إني أستغل الوضع هذا وأنجز. الصفحة اللي بعدها هي TBR هي اختصار to be read أو to be reading، واللي هي الكتب التي حقرأها أو اللي ستقرأ. وعملتها على صفحتين، صفحة للكتب العربية وقسمتها لروايات وكتب عادية. والصفحة اللي بعدها هي in different languages بلغات مختلفة، حطيت إنجليزي، إسباني، تركي وإيطالي، وكتبت اسماء الكتب اللي عندي. عم حاول إني أتحدى نفسي وأحاول إني أقرأ بلغات مختلفة عشان ننمي اللغات هي عندي. الصفحات اللي بعدها هي صفحات شهرية، بنحط فيها اسم الشهر، أهداف الشهر، وهيك أشياء، مراجعات الكتب اللي بقرأها بهدف الشهر. أول شهر عنا هو شهر فبراير، زينته بطريقة بسيطة جدا، كتبت اسم الشهر باللون الأزرق وحطيت قلوب. وبشهر فبراير قرأت كتاب لأنك الله من تأليف علي جابر الفيفي، عدد صفحاته 185 صفحة، وتقييمي له 5 من 5. طبعا هذا الكتاب بيحكي عن أسماء الله الحسنى بطريقة جدا جميلة بصراحة ومحببة، بتخليك تعرف أكثر عن أسماء الله الحسنى، رغم من أنه اختار عدد بسيط جدا منها. وأكيد بنصحكم إنكم تقرأوه. الشهر اللي بعده هو شهر مارس، حطيت لهالشهر أهداف، حطيت تقويم الشهر والكتب اللي راح أقرأها. من الكتب اللي قرأتها بشهر مارس هو كتاب وأخيرا اكتشفت السعادة من تأليف الدكتور عائض القرني، عدد صفحاته 320 صفحة، وتقييمي له 5 من 5. بهالكتاب بيتحدث الدكتور عائض القرني عن تجاربه في اكتشاف السعادة والبحث عنها، وبيتحدث عن المواقف اللي ممكن إنها هي السعادة وإحنا مو عارفين. كتاب رائع بصراحة وأنصحكم بقراءته. الشهر اللي بعده هو شهر أبريل، حطيت أهداف الشهر والتقويم. طبعا كان وقتها رمضان، فحطيت ثيم رمضاني، وحطيت الكتب اللي راح أقرأها في رمضان. طبعا قرأت منها كتاب واحد هو ملامح الصبح من تأليف خولة الطاير، هو عبارة عن مواضيع قصيرة مليئة بالأمل، مليئة بالإيجابية، تبعث السعادة، الراحة، مواضيع جدا شيقة وحلوة. هو واحد من الكتب اللي بنصحكم تقرأوه. وهذا هو جورنال القراءة اللي عندي. بصراحة من زمان ما استعملته، مع إني قرأت أكثر من كتاب خلال الفترة الماضية، لكن من زمان ما فتحته، من زمان ما كتبت فيه، من زمان ما دونت أي شيء فيه. الحياة أخذتني معاه، لكن بإذن الله رح أرجع أشتغل فيه وأستعمله. هلأ رح أراجع معاكم آخر كتب قرأتها بآخر فترة. قرأت كتاب الرجل النبيل، أيضا من تأليف علي جابر الفيفي. هذا الكتاب كتاب جدا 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 رائع، جدا حبيته. هذا الكتاب بيحكي عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، عن نبله، يحكي عن سيرته صلى الله عليه وسلم من ولادته حتى وفاته، بياخدنا بالأحداث معه. صراحة كلماته جدا رائعة، بتعيشك الأحداث، بتحس كأنك كنت عايش بهذاك الزمان مع صلى الله عليه وسلم. صراحة جدا كتاب مؤثر، وخصوصا نهاية الكتاب جدا مؤثرة. ما راح أحرق عليكم، من الكتب اللي بنصحكم تقرأوها، كلماته جدا رائعة، أسلوبه جدا جميل. من الكتب اللي أكيد بنصحكم وأوصيكم إنكم تقرأوها. طبعا ما يحتاج لكم تقييمي له، هو 10 من 10.
أيضا من الكتب اللي قرأتها كتاب لهم البشرى للكاتب بدر الديحاني. الكتاب هذا بيحكي عن قصص واقعية تدعو للتفكر للتأمل، والكتاب هذا بتستلهم منه حكم وأشياء جدا جميلة. ومن هالكتاب بتعرف إنه أيا كان اللي بيصير بحياتك من أشياء وأحداث سيئة، تعرف إنه أنت مو لحالك، وفي ناس عاشوا نفس اللي أنت عم تعيشه وبل أسوأ من ذلك، ولكن فرجت عليهم من حيث لا يعلمون. القصص اللي بتلاقيها بهالكتاب تعطيك أمل إنه مهما اشتدت الأمور عليك ستفرج في لحظة لا تتوقعها. كتاب جدا رائع بيعطيك أمل وبيخليك تعرف إنه البشرى قادمة لا محالة. تقييمي له 5/5. وحاليا عم بقرأ رواية كروكت هاوس لأغاثا كريستي. وبصراحة أغاثا كريستي من الكتاب المفضلين عندي، هي أول كاتبة بقرأ رواياتها. طبعا كنت أقرأ رواياتها بالعربي، هاي أول رواية بقرأها لإلها في الإنجليزي. طبعا باخد فيها وقت شوي طويل لأنه مو متعودة أقرأ هالنوع من الروايات أو هالنوع من الكتب بالإنجليزي، فالموضوع بده مني شوية وقت لحتى أتعود على الكلمات، على الأسلوب، على كل شي، لحتى أفهم بتركيز وأركز بالموضوع حتى أفهم الرواية. لأنه معروف إنه أغاثا كريستي من الكتاب اللي شوي معقدين، يعني لازم تركز بكل تفصيل لحتى تفهم الرواية كلها. وبس أخلص من قراءته راح أنزل مراجعة للرواية إما على حسابي على انستغرام أو حشاركها معكم. وبهيك بنكون وصلنا لآخر الفيديو. بتمنى إنه جورنال القراءة تبعي عجبكم، وإنه وصلكم الإلهام لتبدأوا بجورنال القراءة الخاص فيكم إذا كنتم من القراء. وأتمنى إنه مراجعات الكتب اللي عملتها على الرغم من إنها سريعة شوي تكون عجبتكم وأفادتكم. لا تنسوا تكتبوا لي بالتعليقات إذا عندكم أي ملاحظة أو إذا عندكم كتاب بتحبوا تقترحوا علي لأقرأه. ولا تنسوا تشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، فعلوا زر التنبيهات ليوصلكم كل جديد، وشاركوا القناة مع كل اللي بتحبون. وإلى لقاء آخر في فيديو جديد. دمتم في حفظ الله ورعايته.